يمر البحر الأبيض المتوسط بفترة تحول تاريخية مشابهة لتحول الخليج العربي من الصيد إلى إنتاج النفط. الكل يبحث عن الغاز الطبيعي وقود المستقبل، المرونة في نقل الغاز وخطوط الإمداد الآمنة، بالإضافة إلى كونه أحد أسواق الطاقة الأسرع نمواً في العالم. كل ذلك يصب مزيداً من الزيت على النار المشتعلة في شرق المتوسط. تتوالى اكتشافات حقول الغاز، فيسيل لعاب الدول الأوروبية الأكثر تعطشاً للغاز. بدأت أغلب دول شرق البحر المتوسط في رسم خرائط لحدودها البحرية وتوقيع اتفاقيات مشتركة لترسيم تلك الحدود لضمان مساحات أكبر للتنقيب عن الغاز والنفط. ولكن المهم الآن، كيف تم ترسيم الحدود البحرية بين دول شرق المتوسط؟ وما مصير مشروع مصر كمنصة إقليمية في تصدير الغاز إلى أوروبا؟ في عام 2010 أعلنت هيئة المسح الجيولوجي الأمريكية أن حوض شرق البحر المتوسط يحتوي على 122 تريليون قدم مكعب من الغاز الطبيعي و1.7 مليار برميل احتياطي من النفط الخام. وبعد استمرار الاكتشافات، يبلغ الآن احتياطي الغاز الطبيعي فيها إلى 200 تريليون قدم مكعب من الغاز. وفي 16 من يونيو عام 2014 استيقظت الدول الأوروبية على خبر توقف إمدادات الغاز الروسي إلى أوكرانيا، فأوروبا التي تعتمد بشكل أساسي على الغاز القادم من روسيا رأت أن استخدام سلاح الطاقة في الأزمة الأوكرانية تهديد كبير لإمدادات الغاز الطبيعي إلى أوروبا. وفي هذه اللحظة بدأت أعين الدول الأوروبية تتجه نحو حقول الغاز في شرق البحر الأبيض المتوسط. وبالرجوع بالزمن إلى الوراء قليلا، في 18 من فبراير عام 2003 وقعت قبرص ومصر اتفاقية ترسيم المنطقة الاقتصادية الخالصة. وأيضا في عام 2013 وقعت مصر وقبرص اتفاقية مكملة من أجل استغلال حقول الغاز الطبيعي الممتدة عبر المنطقة الاقتصادية الخالصة لكلا البلدين. وقبل هذا التاريخ بعامين، وبالتحديد في 17 من ديسمبر عام 2010، قامت كل من قبرص والاحتلال الإسرائيلي بتوقيع اتفاقية لترسيم الحدود البحرية واتفاقية أخرى للتعاون والتنسيق في التنقيب واستخراج النفط والغاز الطبيعي في المناطق الاقتصادية المشتركة بينهما. وبعد كل هذه الاتفاقيات بدأت الاكتشافات تتوالى، فأعلنت كل من قبرص والاحتلال الإسرائيلي عن اكتشافات لحقول غاز جديدة في شرق البحر المتوسط، خاصة في المنطقة الواقعة عند التقاء الحدود البحرية لكل من مصر وقبرص والاحتلال. ومع عدم وجود اتفاقية للحدود البحرية بين مصر والاحتلال، ظهرت بعض الدراسات التي تؤكد أن 3 من هذه الحقول تعود ملكيتها لمصر نظرا لقربها من الشواطئ المصرية مقارنة بالدول الأخرى. وتقدر قيمة هذه الحقول بأكثر من 240 مليار دولار. ومن ناحية أخرى، قامت تركيا بترسيم الحدود البحرية مع حكومة الوفاق الليبية في محاولة لاقتسام احتياطات النفط والغاز مع دول شرق المتوسط، وأيضا لقطع الطريق أمام مشروع خط إستمد العملاق، والذي يحاول كل من الاحتلال الإسرائيلي وقبرص واليونان إنشاءه لمد أوروبا بالغاز الطبيعي. تصطدم هذه الاتفاقية ب3 جزر يونانية صغيرة، والتي لا تتعدى مساحتها 15 كيلومتر مربع. تقع هذه الجزر مباشرة مقابل الشواطئ التركية، حيث تسببت في تقزيم حدود أنقرة البحرية، مما يعني أن هذه الجزر تمنع تركيا من الحصول على منطقة اقتصادية بحرية أوسع في البحر المتوسط. هذه الجزر تعود مشكلتها إلى وقت الحرب العالمية الأولى بعد انهيار الدولة العثمانية، عندما تم اقتطاع أراضٍ كبيرة من تركيا. وكان من بين هذه الأراضي جزيرة كاستيلو ريزو ورو وستروغيلي، التي أصبحت جزرا يونانية. فتعتبر تركيا أنه لا يمكن لجزيرة صغيرة مثل جزيرة كاستيلو ريزو اليونانية أن يكون لها منطقة اقتصادية بحرية أكبر من مساحتها ب4000 مرة. وهنا أسرعت اليونان من عملية التفاوض مع مصر على رسم الحدود البحرية في شرق المتوسط، وفرض وجهة نظرها بوضع منطقة اقتصادية خالصة للجزر ال3. وانتهت بتوقيع اتفاقية بترسيم الحدود البحرية بين مصر واليونان
الآن في 6 من الشهر الحالي، وذلك لتعظيم الاستفادة من الثروات المتاحة في المناطق الاقتصادية الخالصة لكلا الدولتين. لكن السؤال الآن: كيف يتم ترسيم الحدود البحرية والمناطق الاقتصادية بين الدول؟ وفقا لاتفاقية الأمم المتحدة لقانون البحار عام 1982، فلكل دولة مياه إقليمية تقدر ب12 ميل بحري من سواحلها، وتفرض الدول سيادتها الكاملة على هذه المنطقة، بالإضافة إلى المنطقة الاقتصادية الخالصة والتي تمتد لمسافة 200 ميل بحري. ويحق لكل دولة استغلال الثروات والتنقيب والاستكشاف عن البترول والغاز، ولكن ليس لها الحق في التحكم بالملاحة البحرية في هذه المناطق. وهنا تأتي المشكلة، فإن المسافة بين ضفتي البحر المتوسط أقل من 400 ميل بحري، لذلك يكون على الدول في شرق المتوسط أن تعقد اتفاقيات لتحديد خط المنتصف والمناطق الاقتصادية الخالصة لكل دولة، ويكون ذلك بين البلدين المتقابلين أصحاب أقصر مسافة بين سواحلهم. وهنا يمكن فهم حجم التعقيدات المتعلقة بعملية ترسيم الحدود البحرية في منطقة شرق المتوسط. لكن ما علاقة كل ذلك بمصر؟ وما مصير مشروع مصر لتصبح منصة لتصدير الغاز إلى أوروبا؟ فبعدما أعلنت كل من قبرص واليونان والاحتلال الإسرائيلي عن مشروع خط أنابيب استمد لنقل الغاز إلى أوروبا، بات من المرجح أن تخسر مصر للدور المستقبلي كمنصة إقليمية لتصدير الغاز الطبيعي في شرق المتوسط. فبعد ترسيم الحدود البحرية بين اليونان ومصر، فسيمر خط الغاز في المياه العميقة في المتوسط، ويصل من الاحتلال الإسرائيلي إلى قبرص ومن ثم إلى اليونان مباشرة، بدون أن يمر في المياه الاقتصادية لكل من تركيا ومصر. ويعتبر هذا المشروع من أكبر مشاريع خطوط الغاز البحرية، ويمتد لأكثر من 200 كيلومتر، وستصل تكلفته لأكثر من 7 مليار دولار، والذي يسعى الاحتلال الإسرائيلي من خلاله ليكون منصة لتصدير الغاز للدول الأوروبية. وقد أعلنت أوروبا دعمها لتنفيذ المشروع في محاولة لتأمين إمدادات الغاز. شاركونا في التعليقات: كيف يمكن لمصر الحصول على أكبر استفادة من الغاز في شرق المتوسط؟ لا تنسوا الاشتراك معنا وتفعيل زر الجرس لمتابعة حلقاتنا أولاً بأول. نراكم في الحلقة القادمة.